قصة الصداقة بين العصفور والشجرة. كان يا مكان في غابة كبيرة، كان هناك شجرة كبيرة وجميلة، كان يعيش عليها عصفور منذ زمن بعيد. كان العصفور والشجرة يشكلان صداقة حقيقية ورائعة. وفي يوم من الأيام اشتدت الرياح بشكل كبير ومخيف، مما جعل العصفور يبقى في أسه لتحميه الشجرة من الرياح الشديدة. وكذلك الشجرة تحملت شدة الرياح لتحفظ حياة صديقها العصفور. وبعد وقت هدأت الرياح، وفي اليوم التالي جاء رجل حطاب لكي يقطع الشجرة، فلاحظ العصفور الرجل وهو يحمل فأسا، فطار من وشه ووقف على رأس الرجل، وبدأ ينقر في رأسه كي يبتعد عن الشجرة. وبالفعل ابتعد الحطاب عن الشجرة، واستمرت تلك الصداقة بين العصفور والشجرة. فالصديق الحقيقي من يساعدك وقت الشدة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا.